السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالجميع، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي راح يكون المضمون تاعو مختلف عن مضمون الطبخ. يعني اليوم راح نخرجوا شوية عن الكوزينة ونروحوا مباشرة لولاية البليدة، مدينة الورود، بالضبط في باب السبت ساحة الحرية اللي كل عام يقام فيها هذا المعرض للورود. نروحوا في جولة مع بعض ونكتشفوا هذا المعرض وش فيه. كما شفتوا المعرض هذا فيه كل انواع النباتات والازهار، حتى التراب يبيعوا فيه، يعني التراب اللي يكون مختص بالازهار هذو يبيعوا فيه، والاسعار في متناول الجميع. انا كاين بزاف les pots سقسيت عليهم، حابس سقسيت عليهم، قالوا لي من 5000 حتى 200,000 حتى 300,000، يعني كل واحد والسومه تاعو. شوفوا الله يبارك، حتى المحابس يبيعوا فيهم، شوفوا كيف دايرين ما شاء الله. وكل نبتة وسومتها، وكل زهرة ولا وردة والسومة تاعها، كاين من 5000 قلت لكم حتى 200,000 حتى 300,000، جاب لي ربي فما فوق. يعني أنا سقسيت برك اللي سقسيت عليهم، ونتمنى تجوا وتشوفوا بعينيكم. شوفوا هنايا هذا التراب هذا، شوفوا هنايا كيف كاتبين عليه، كيفاش ديري له، كيفاش تستعمليه، يعني كل المعلومات عليه. والله نتمنى تجوا وتشوفوا بعينيكم، معرض بزاف شباب هايل، تقلعوا فيه ضيقة الخاطر، ومنها تكتشفوا فيه نباتات بزاف وانواع الورود بالبزاف. وهذا هنايا ماء الورد. شوفوا يعني كاين من القرعة الصغيرة حتى القرعة الكبيرة، كاين انواع وانواع. انا صورت لكم مقتطفات من الافتتاح تاع المعرض، وصورت لكم الداخل في المعرض. كان افتتاح بزاف شباب، والمعرض هذا فتحوه في ال début تاع افريل، ومازال ما يغلق حتى الاواخر تاع ماي، يعني راح يقعد شهر ونص normalement. كي حسب ما سقسيت انايا قالوا لي راح يقعد شهر ونص، يعني مازال رانا عاد في افريل. شوفوا هذا النبتة ما شاء الله، كاين النعناع، كاين الحبق، كاين هذو هما اللي قالوا لي ديروا 5000، هذو les gobelets الصغار، les gobelets هذوك تاع الماء، دايرين نبته صغيرة فيهم وانتي من بعد تنقليها. شوفوا هذو كامل 5000، ما من النعناع هذا. شوفوا هذو كامل نفس ال prix، يعني 5000. وهذو اللي في المحبس شوية كبير، هذو تقريبا يديروا 30,000 حتى 20,000، يعني كل واحد وسومته. المهم صورت لكم تقريبا نصف المعرض، عاد ما صورتش كامل المعرض، وشوفوا ما شاء الله. المهم في الاخير راني مصوره لكم مقتطفات من الافتتاح تاع المعرض، ماشي كما في بداية الفيديو. في الاخير تاع الفيديو راني مصوره بزاف وبزاف اشياء شابه وبزاف نباتات شابين. نتمنى تجوا بنفوسكم وتشوفوا، تكتشفوا هذه النباتات وتكتشفوا هذا الورود. صدقوني راح تنحوا على خاطركم بزاف، وراح يعجبكم المعرض بزاف. وفي الاخير ما بقى لي نقول لكم غير فرجه ممتعة، وتبقاو على خير. نشكركم بزاف على المشاهدة، واللي ما شافتش القناة تاعي من قبل، يعني اول مرة تدخل عندي وتشوف قناتي، ماذا بيا ونتمنى الدعم يتشترك في القناة ودير لي j'aime للفيديو باش الجميع يستفادوا ويشوفوا هذا المعرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.